لك تطيع لابد كل شيء تعرف ما غاديش نذكروها مدينة فاس والعمق والمد الافريقي لمدينة فاس والبعد الروحي والتاريخي والتراثي لمدينة فاس على جميع محيطها الافريقي. وهذا اللي تيبوها ان عندها واحد المكانة خاصة في قلوب واحد جميع الافارقة وخاصة المنتمين الى الطائفة التيجانية. ونذكر بأنه الطائفة التيجانية هي تتشكل تقريبا 300 مليون مواطن تيجاني في العالم، ويمكن لكم تصوروا شنو هي 300 مليون بالنسبة أولا كابتداء هذا، ولكن أيضا كسوق كعلاقات مهمة. فكانت مدينة فاس دائما عندها علاقات متضافرة، كانت دائما رائدة ماشي غير اتفاقيات التوأمة، ولكن اتفاقيات شراكة. نذكر أنه المجلس هذه السنوات الأخيرة ما كانش كنتكلموا على التوأمات، كنتكلموا على علاقات شراكة وتعاون تكون كتهم جوج ثلاثة ديال النقاط اللي كنشتغلوا عليهم، وكاين إنجازات مهمة وكيكونوا فرص باش يتعرضوا هذه الإنجازات. حنايا الآن أسسنا واحد اللقاء والتدريس السنوي، لقاء ديال منتدى المدن الصديقه والمتوأمه مدينه فاس، وكانت عندنا اول لقاء في يونيو الماضي بحضور 15 مدينه شريكه لمدينه فاس. وهذه السنه ان شاء الله غيكون نهار 12 يونيو عاوتاني هذا الملتقى اللي كنجمعوا فيه بحال واحد النادي ديال المدن المتوأمه والمدن الصديقه والمدن الشريكه لمدينه فاس، وتتكون واحد الفرصه باش طبعا كتساهم المدينه ديال فاس الموازيه لنفذ صاحب جلاله النادي بها. المدينه ديال فاس في هذا المجال هذا كتميز، ونأكد لكم ان مدينه ديال فاس مقارنه، ما تنقولوش انه، ولكن مقارنه مع ما هو الان في المدن الاخرى، مقارنه طبعا شهادات ديال حتى مصالح الداخليه وانه كاين واحد نشاط كبير. نعطي بعض الامثله ديال تبقى العلاقات الخارجيه المدينه من الكابون. كان في طلب من جمهوريه الكابون والسفير ديالها، وتم الاتصال باش يقيم مدينه فاس، اتصال مدينه فاس ومدينه مكناس ومدينه الرباط انهم كلهم يجلسوا، وحنا يمكننا نشوفوا فين كانت غير هذه، يمكننا نعطيو فكره فين كانت التفاعل القوي والسريع مع هذه المبادره. هذا الشيء راه اتصال غيتم في هذه 6 ايام ولا 7 ايام. تهيئت الاتفاقيه ومشات وجات وكان كل شيء ناضي والداخليه تتبع، والان حنايا في دوره استثنائيه لنصادق عليها باش نعطيوها مصداقيه اكثر، ونعطيوها الدعم والصفه القانونيه، ونعطيو الدعم ونخليو دابا الان الكره والمراسله مشات لوزاره الخارجيه، والان كاين ناس اللي هما عاوتاني كاين هناك مستويات اخرى اللي الان عاوتاني هي غادي تقوم بالواجب ديالها. ولكن حنا كمدينه اليوم نكونوا معتزين وفتخرين ان ادينا كجهه المجلس كمنتخبين درنا الواجب، وكنا في واحد التواصل مستمر السبت والحد. وهذه الاتفاقيه كتكتب فرنسيه وكترجم العربيه وكترجم الفرنسيه، وكاين النقاط اللي وقع فيهم نقاش، والان اللي تم وغادي هذا، وحنا كننتظروا فوقاش يمكن يكون توقع. اذا ما كانش توقع في هذا الوقت هذا، غادي تكون ان شاء الله مناسبه باش نسمعوهم ان شاء الله الملتقى ديالنا، ويكون توقع ان شاء الله في الملتقى في يونيو، يكون عاوتاني واحد فرصه باش ننظموا اتفاقيه. كيف عاوتاني في هذا الملتقى ان شاء الله غنشدوا اتفاقيه مع مدينه تورينو، غنشدوا اتفاقيه مع مدينه برشلونه ان شاء الله في 12 شهر، وحنا في اطار اننا غادي نجيبوا عاوتاني واحد اتفاقيه شراكه مع مدينه شيربورغ في كندا، وثلاث طلبات كاين ديال التوأمات. بالنسبه لافريقيا طبعا عندنا العلاقات متميزه مع دول مدن تابعه لواحد الدول اللي عندنا واحد العلاقات اخويه اللي تعدات العلاقات الشراكه، لان تنتكلموا على مثلا السنغال، العلاقات هي كتعدى بكثير العلاقات ديال مدينه اخرى. عندنا سلوي، عندنا ريفيس، والان دكار حتى هي الان كتطلب انها تكون حتى هي شركه. طبعا بوركينا فاسو وبوركينا، عندنا موريتانيا الشقيقه ايضا مدينه ديال تشنغيل، مدينه ديال روسو. عندنا في تونس مدينه الكروان اللي عرفت واحد الديناميه هذه واحد السنتين كبيره
من بعد التغيير اللي وقع في هذا وقع واحد التغيير كبير، واحد الديناميه كبيره ما بين علاقات. مشينا دابا الان علاقات ثلاثيه ما بين القيروان وستراسبورغ، واحد العلاقات ثلاثيه وكاين هناك تبادل ديال هذا رغم الظروف اللي صعبه اللي كيكونوا تيعيشوها الاشقاء في تونس. ولكن حنا هنايا باش نعطيو الدعم الكافي. اخر المسائل اللي كنقولها هو العمل الانتداب مع الشقيقه اللي الاشقاء الليبيين. وكان هذه دابا الان 3 اسابيع كانوا هنايا وفد من الاشقاء الليبيين تقريبا وصلت 100 ما بين هذا اللي مدينه فاس. ذاك اليوم تكوين التفتيش الصحي، جماعه فاس التفتيش الصحي، وكانوا جلسوا هنايا 15 يوم. وكان هذا طلب من الاشقاء الليبيين مباشره الى مجلس مدينه فاس. طلبوا انهم شافوا واحد التجربه ديال العائله وطلبوا مجلس مدينه فاس اننا نوفرهم الظروف. وهنايا مشكورين جميع المؤسسات المدينه ديال فاس، طبعا لمصلحه الصحه ديال الجماعه، ولكن ايضا كليه الطب، وزاره الصحه، الفلاحه بالنسبه للليسونسا والمختبرات. وكان واحد الاستقبال كبير وداز واحد التكوين، داز واحد المستوى عالي من العلم ان هذو الاشقاء الليبيين تيجيو على الامكانيات ديالهم. هذا حنايا هذاك 15 يوم فكره على مستوى ديال هذا الناس 15 يوم 15 ليله في الاوتيل 500 الناس، راه 1500 ليله، راه 1500 ليله، راه 5 مليون ديال الدرهم اللي كنصرف لهم اللي هما وصلوا لهذه العمليه دي كلها. وكانت فيها تكوينيه وكانت فيها ايضا سياحيه، مشاو زاروا بعد هذا ورحبوا وتشوفوا بالتالي كيفاش نشجوا واحد العلاقات ما بين هما ما بين اصدقاء مغاربه اللي تعرفوا بهم. وكانت واحد النجاح منقطع النظير، وهذا به الجماعه وحدها. كاين هناك عده طبعا التجارب اللي يمكن لي نتكلم عليهم، ولكن الاساس وهو انه طبعا هذا الملتقى هذا غادي يكون ان شاء الله وين ان شاء الله 12 درجه تعطيو قدام نشوفوا عاوتاني هذاك اللقاء باش كيجيو عاوتاني هذه الدوره ديال هذه السنه. اختيار ديال الموضوع ديال الديمقراطيه التشاركيه وديال دور المجتمع المدني والتفاعل ديالو مع المجلس المنتخب. وغادي يكون واحد العرض ديال جميع هذه المدن في هذه المناسبه، تيكون واحد العرض ديال جميع المدن كتعرض التجربه ديالها هي في هذا من اسيا من الان انتشرت العلاقات ديال فاس في جميع اقطار العالم، اسيا واوروبا طبعا وايضا افريقيا وامريكا الشماليه، بحيث كاين هناك واحد هذا وغادي تكون هنا. وطبعا اليوم دراسي الى يعطيك اكثر من هذا المجال. وحنا دابا الان فاتحين قنوات التواصل مع مدن من مالي، مع مدن ساحله كوت ديفوار، وايضا النيجر. هذو 3 ديال الدول اللي اليوم كاين واحد القنوات ديال التواصل هذا. ونعطيك ان الشراكه ما غتبقاش غير في الوراق، الشراكه فعليه وكاين ناس كتساهم. انا غنستعمل التجربه الليبيه نذكر بان المجلس ديالكم تدعم مدينه ريفيسك ومدينه بوبوديراسو ماديا، وصوتيو في المجلس على الدعم مادي اللي هو بسيط ولكن عنده واحد التاثير كبير جدا. ولقينا صعوبات جامه باش يمكننا 500,000 درهم باش يمكن لك كمدينه ديال فاس تحولها. يمكن نقول لك بانهم راه 4 سنين ريفيسك، 4 سنين. وشنو هذا الريفيسك؟ عندهم المسجد الاكبر ديال تما الريفيسك خصو واحد الصيانه 500,000 درهم. بوبوديراسو طلبوا لنا ان ندعموهم في النظافه وفي المجال ديال النظافه ديال 500,000 درهم. ولكن راه بالنسبه راه لقى واحد الاثار تاثير كبير جدا. ولكن حنا يلاه استطعنا اننا وصلنا للريفيسك اننا نحاولوا. بوبوديراسو مازال معلقه، والعمده ديال بوبوديراسو راه تيجي تيقول لنا راه عاوتاني حتى هو نهنيو لان هذه اقل من سنه عاوتاني الانتخاب ديالو العمده ديال بوبوديراسو، وتيقول لك راني واحد مع الناس لانني قلت لهم بان مدينه فاس راه تفهم، ولكن راه مصالح راه ديال الخارجيه وديال هذا راه الحكوميه راه مطالبه ان تواكب العمليه. اذا كان هذا العمل اللي تنقوم به مهم وتعطي اشعاع لهذا المغرب وهذا راه خصهم يدعموا هذا العمل. الا كيشوفوا بان هذه الدبلوماسيه الموازيه وهذه الدبلوماسيه اللامركزه ما عندهاش اهميه، انا متاملين بان عندها اهميه قصوى. والنتيجه انتم كتشوفوا العلاقات المهمه اللي كيتعطوا. حنا قدرنا العلاقات ديال فاس مثلا مع برشلونه مثلا عده مرات فشلنا مناورات ديال اعداء الوحده الترابيه
بارسول والعمده ديال بارسول وفر لنا الدور تما باش كان الوقفه ديال المغاربه تما. مدينه فلورنس ايضا كان هناك واحد التشويش كبير من طرف اعداء الوحده الترابيه، وتتولي وزاره الداخليه كتبقى تتصل كتقول لها غادي تتصلوا تحافظوا وديروا اللازم. حنا هادشي دائما تنكونوا واجدين ودائما تنكونوا في الموعد، ولكن هذا المجال هذا راه لابد حنا المبادرات ناخذوها دائما لا ننتظر حدث. حنا هذا طبعا احتراما وطبعا وتقديرا لهذا العمل الان اليوم تبدا في هذه الاسبوعين الماضيين كان لابد اننا نعطيو رساله. هذا المجمع ديالنا هو رساله اننا منخرطين اننا ندعموا بالخارطين بكل جهدنا، وشكرا على هذه الكلمات كلها اللي قلتيهم ولا قلتيهم السويت على الخطاب. جانبا اولا، ثانيا المناسبه شرط حنا كما قال حسن الاخوه الباقون الذين دخلوا، حنا نبارك هذه الخطوه هذه، نبارك هذه الخطوه المباركه حقا، وكان علينا ان نمضي بها قبل ان ندخل. لكن جاء على كلام السيد الرئيس عن الانجازات، لما نتوصل نحن كمستشارين بهذه الانجازات كلها، وخصنا نحدوا حلوى المجال الثقافي على الاقل تعلقت الجهه الخارجيه، ودرنا واحد المذكره اللي كتجرد فيها جميع الانشطه. هذا عمل كبير وعمل جليل يجب علينا ان نطلع عليه على الاقل. هذه اللقاءات اللي دارت في يونيو اللي دارت او اللي عتجي علينا ان نطلع عليه على الاقل نخبر او جينا في فاسيكول كما داروا مع اللجنه الثقافيه، ونخبروا بان باقي الباقي. وشكرا. ديال لكل مقام لكل مقام مقال، وانا ماشي فاش ندخلوا في هذا النقاش وكنت كنتمنى، ولكن مع الاسف الشديد كنت كنتمنى اننا بلا ما ندخلوا لان عندي ما نقول تناجم، ولكن حنا واحد الموقف مي دوزو اجماع بما انه الاجماع لكن الاخوان حنا كنا كي كاينه التمثيليه ديال مجموعه المقاطعات، كان المفروض ان جميع المقاطعات عبروا عن الراي. المقاطعه السادسه بدات تعبر عن اخوان سويت على هذه النقطه باجماع الحاضرين، وفي النهايه لابد ان نعطيو الفرصه للسيد الكاتب اللي يتركز مرفوعات الى صاحب الجلاله الملك محمد نصره الله. شكرا سيد الرئيس. بقية ولاء واعتبار مرفوع الى السنة العالية بالله حضر صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده. مولاي صاحب الجلاله، بمناسبة ختام المجلس الجماعي لمدينة فاس أشغل الدورة الاستثنائية يوم الجمعة 5 جمادى الأولى 1435 الموافق ل 7 مارس 2014، يتشرف خادم الأعتاد الشريفة رئيس المجلس الجماعي لمدينة فاس أشرف عن نفسه والنيابة عن كل أعضاء المجلس الجماعي ومجلس المقاطعات والموظفين والعمال وكافة عائلاتهم الأوفياء أن يتقدم إلى السدة العالية بالله جلاله الملك محمد السادس سيد الدولة العالية الشريفة بعد تقديم الطاعة والولاء المقرونة بقبل وحدة الأماني، مؤربين لجلالتكم عن تشبث الدين والمتين من آداب عرش إعزازكم الميامين، ومعتزين بالدور المليان الذي تقومون به يا مولاي في إطار تحديث علاقة التعاون السياسي والاقتصادي والاجتماعي مع الدول الإفريقية الشقيقة، حيث شكلت زيارتكم الأخيرة لعدد من هدفات قوية ودعم حقيقي للدبلوماسية المغربية ولسخوية وتوطيد علاقات جنوب وتعزيز مكانة المغرب وتجديد حضوره إفريقيا ودوليا، وجعل الاتفاقية التي سابق عليها بشكل مؤخر بين مدينة فاس العاصمة الروحية للمملكة ومدينة سموية جمهورية الجابون إلا للجزء على سنين وراء جلالتكم وعلى منهجكم الحكيم الذي يتمتع بالرصانة والحكمة. حفظكم الله يا مولاي وما حفظ به الذكر الحكيم، وجعل مصر حليفكم وأسعد جلالتكم دوم الصحة والعافية، وفعل بكم الكلمتين ما يسمو إليه شعبكم الوفي من كرامة وعزة، داعي المولى جل قدرته أن يجعلكم ضخا وسندا لهذه الأمة وقائدا لمنشأة تنموية وضامنا لاستقرارها وأمنها ووحدتها، وأن يكون عينكم بولي عهدكم صاحب السمو الملكي الأمير المولى الحسن وصاحب السمو الملكي الأمير الجليل الله خليفة، وأن يشهد أجركم بصلبكم صاحب السمو الملكي الجليل المولى الأخير وسائر الأسر الملكية الشريفة، إنه سميع الدعاء. والسلام على من قام عليه بالله ورحمة الله تعالى وبركاته. فاز في اختيار جمادى الأولى 2030 7 مارس 2014 خادم الأعتاب الشريفة
علال العمراوي نائب رئيس جمعيه مدينه فاس، وشكرا.